قلت لك هادي اختي، حنا في بركان ما كنديروش بركوكش بالدجاج، كنديروه باللحم. بصحتك اختي، ديريه باللحم بالدجاج، ديريه حافي داكشي خاطرك. انا ما قلتش حنا في بركان كنديروه بالدجاج، انا ما تحملونيش شي مسؤولية ماشي قدها. عمري مثلت بركان، عمري غادي نمثلو، كنمثل راسي فقط، ما كنمثل عائلتي، ما كنمثل عائلة حتى شي واحد، ما كنمثل قبيلة حتى شي واحد، كنمثل راسي. انا هضرت وقلت بركوكش كنديروه في سيد المولود في منطقتنا، وقلت غادي نتقاسم معكم طريقتي الخاصة، طريقتي الخاصة. انا ما كيعجبنيش اللحم في هاد الحوايج، مثلا الشوربة، الحريره وكذا. الحريره عاد كندير فيها الكفتة باش يعجبني، الكفتة نقدر نديرها بصح باش تجي في الشوربة ولا في بركوكش كيجي مرون. Du coup soit كنديرو حافي بلا حتى شي لحم ولا شحم، اي نوع ديال اللحم، soit كنديرو بالدجاج. داكشي اذواق، كل واحد وكيفاش كتعجبو ماكلتو. Donc بنادم يرخف شوية، يرخف شوية. او بانوا لي طغيطو في les commentaires. كاين الناس تبارك الله عليهم كيعرفوا يهضروا، كيجيو كينصحوا، نصحوني على داكشي ديال الظفر ولا ما عرفت واش هو. واخا انا ما شفت حتى شي ظفر اصلا، الدجاج واش عندهم شي ظفار؟ ما عمري شفت عندهم الظفار. المشاوش والقناين هما اللي عندهم الظفار، عندهم دوك الرجيلات ديالهم. Sinon في داكشي اللي قلتوا لي على الجناح، المرة الجاية غادي نرد عليه البال. والناس هضروا بطريقة محترمه وبادب ورقي وتربيه، جاوبتهم بادب ورقي وتربيه كيف ما هما عاملوني. ولكن هادوك اللي كيجيو كيطغاو وكيبقاو يعايروا وزعما عند راسهم بالهم راه هذيك نصيحة وهذاك انتقاد، لا اختي، هذاك تهجم وتحكم وتنمر. عارفي راسك واش راكي تقولي الاول، عاد رواحي قولي لي راني ننصحك ولا راني ندير، راني ننتقدك. ولا كاين نقد البناء والنصيحة مرحبا بها على الراس والعين، نتقبلها وراسي صغير انايا، ما كنتكبر على حتى شي واحد. بصح اللي يجي يتكبر عليا في les commentaires يبقى يلعبها عليا، حتى انا نلعبها عليه. Voilà خوتي، ما عجبكمش بركوكش ديالي كيما الحريره ديالي ديك الوقيته، عادي جدا، الدنيا هانيه بنادم، لازم تعرفوا ولا بحال هاد الحوايج ما كيتوشيونيش. بصح باش تجي تكبر عليا راه ما نقبلهاش.